بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين والمشاهدات، معكم الدكتور أشرف نبيه، استشاري طب الأطفال وحديث الولادة. إن شاء الله النهاردة حلقة النهاردة بتكون خاصة بالإجابة على سؤالين من أسئلة المتابعين. السؤال الأول بيكون: إيه هو علاج الخنفرة أو الزكام أو انسداد الأنف في الأطفال حديث الولادة؟ وده بيستمر مع الأطفال لمدة قد إيه؟ يعني ناس كتير استخدمت علاجات مش جايبة نتيجة، ودايما في انسداد في الأنف وفي خنفرة وصعوبة في التنفس. فالموضوع ده إن شاء الله يخف بعد قد إيه؟ هنجاوب السؤال ده إن شاء الله من ضمن أسئلة المتابعين. السؤال الثاني بيتكلم على إمتى أقدم الأكل بالنسبة لطفل. دي تقريبا اغلب الاسئله اللي كانت موجوده في اسئله صفحات التواصل الاجتماعي اللي انا مشترك فيها. امتى نقدم التغذيه للطفل الرضيع، وده بيعتمد على ايه، واول ما نقدم له ايه. بفكر حضراتكم يا ريت اللي لسه ما اشتركش معانا في القناه يشترك معانا في القناه ويدعمنا، ولو لسه ما عملتوش لايك للفيديو مش هنخسر حاجه، نعمل لايك للفيديو. ولو في اي اسئله سواء في الموضوعات دي او في اي موضوعات تانية اكتبوها لنا في التعليقات، وان شاء الله هنعمل عليها، هجاوب لكم عليها باختصار، وبرضه هنعمل عليها حلقات زي الحلقه دي. السؤال الاول اللي هو الخنفره في الاطفال الرضع او حديث الولاده او انسداد الانف او الزكام. كل الاطفال تقريبا بيتولدوا بهذه الطريقه، عندهم صوت في الانف، فتحه الانف ضيقه، يبقى عندهم دايما زكام، ممكن يبقى فيه شخير، يبقى فيه صوت مع الانف، والكلام دوت تقريبا موجود في 80 ل 90% من الاطفال اللي لسه مولودين. طب هنتعامل معاها ازاي؟ هنقول النقطتين دول. لو الطفل بيعرف يرضع كويس والطفل بينام كويس، تاني، طفل بيعرف يرضع كويس وبيعرف ينام كويس، ما بيشرقش من الخنفرة دي أو من الشخير، وبينام ببساطة، مش كل شوية يصحى، مش كل 5 دقايق يصحى عشان مناخيره اتكتمت أو أنفه مسدود. لو ما فيش الحاجتين دول، طفل بينام كويس وبيرضع كويس، ما تعمليش أي حاجة. ممكن تقعد مع الطفل قد ايه؟ ممكن تقعد معاه شهور. القصه دي تسمعي صوت انسداد في الانف او شخير، بس ما هوش معارض معاه في الرضاعه ولا في النوم، لو سمحتي ما تجيش ناحيته، ولا تقولي بقى ماء البحر ولا بخاخات ايه ولا قطرات ايه ولا سيرم ايه ولا كل الحاجات اللي احنا بنعملها دي، ولا محتاج شفاطات ولا محتاج تسليك ولا محتاج اي حاجه. يبقى اول حاجه، لو طفل بيشخر او عنده زكام او في انسداد في الانف، بيعرف يرضع كويس، بيعرف ينام كويس، ما تعملش حاجه خالص. الحاجه الثانيه، لو الطفل عنده زكام او انسداد في الانف بيشخر، بتضايقه شويه في النوم وفي الرضاعه، هنستخدم يا اما قطره محلول الملح اللي هي اما لايس، او قطره الاوتريفين بيبي سلاين، او السيرم محلول الملح، او بخاخ ماء البحر. اي حاجه من الحاجات دي تمشي، مفيش مشكله خالص، وعدد مراتها ملهاش عدد معين، لان احنا ببساطه ممكن نستخدمها مرات كتيره جدا لانها عباره عن محلول ملح، فليس لها اي ضرر على اغشيه الانف. الحاجه الثانيه بقى، لو الطفل بيجيب افرازات، الافرازات دي لو سمحتوا بلاش الحاجات العنتريه اللي انا بشوفها في الفيديوهات بتاعت اليوتيوب دي. مفيش حاجه اسمها ان انا احقن ملح واجيب من الناحيه الثانيه، انسوا الكلام ده خالص. ده ما يتعملش غير مع حد مدرب، يا اما دكتور يا اما ممرضه، يا اما بيتعمل في عياده الدكتور او في مستشفى. لما انت تعملي كده انت ممكن تموتي ابنك، ممكن اللي تحقنيه ده يروح الصدره يموته يخنقه. فبلاش لو سمحتم من فضلكم، اوعوا تعملوا موضوع الحقن والتشفيط دوت بنفسكم في البيت. امال هنعمل ايه يا دكتور لو الطفل عنده افرازات؟ هنجيب شفاط الانف السيليكون اللي هو عباره عن البالونه الصغيره دي اللي لها فتحه من قدام، بدخل بيها مقفوله عامله زي الكره الصغيره كده، ولها امتداد في فتحه. بدخل الفتحه دي في الانف،
بس بدخلها وهي مقفوله، لو انا ضاغط عليها وهو مسيبها تقوم شافطه الافرازات انضفها. ده الحاجه الوحيده اللي انا ممكن استخدمها مع الافرازات. ولو الطفل اكتر من 6 شهور ممكن استخدم معاه قطرات مضاده للاحتقان زي قطره البروزولين، قطره الاوكسيميت، قطره الافرين، اي قطره من القطرات دي. وكمان ممكن استخدم مضاد للهستامين بس بشرط يكون الطفل عدى عمر 6 شهور عشان ما يحصلش مشاكل على المخ، لان مضادات الهستامين اقل من 6 شهور ممكن تعمل مشاكل على المخ. ده بالنسبه لموضوع الانسداد الانف او الزكام او الرشح في الاطفال الرضع وحديثي الولاده. طيب السؤال الثاني كان امتى نبدا التغذيه للاطفال الرضع، ولو هبدا بايه؟ برضه نفس الفكره، نقول لحضراتكم الحاجات دي لها قواعد. مش اي حد بقى بيعمل اكل واي واحده ست بتقدم وجبات على اليوتيوب تقول لك استخدمي الاكله دي واعملي، لا، لها قواعد يا جماعه. القواعد هي ايه؟ انا هبص على الطفل، اعرف وزنه ساعه الولاده، واعرف الوزن بتاعه عنده عمر 4 شهور. عنده عمر 4 شهور يعني عدى ال4 شهور، خد تطعيمه ال4 شهور. مش في اول الرابع، لا، في اخر الرابع. اوزن الطفل، لو الطفل ده كان وزنه زاد على وزن الولاده 3 كيلو، يبقى الطفل ده مش مستعجل على التغذيه بتاعته، وهسيب التغذيه بتاعته لحد عمر 6 شهور لما يتم 6 شهور. اما الطفل لو وزنته عند نهايه الشهر الرابع لقيت الوزن بتاعه ما زادش ال3 كيلو، فدوت هبدا التغذيه بتاعته من نهايه الشهر الرابع، يعني في اول الخامس. يبقى هعتمد على وزن الولاده والوزن عند نهايه الشهر الرابع. زاد ال3 كيلو يبقى يستنى ل6 شهور، ما زادش ال3 كيلو على وزن الولاده يبقى هنبدا من عمر نهايه الرابع او اول الخامس. طب هبدا الطفل هيبدا التغذيه. هيبدا التغذيه ازاي؟ اول ما هبدا للطفل لازم ابدا بحاجات بسيطه، حاجات نشويه او خضروات بسيطه، زي يا اما السيريلاك النشا، سيريلاك القمح او الارز. ممكن استخدم الجزر مضروب في الخلاط، عصير الجزر بس بدون سكر، عصير التفاح من غير سكر، عصير الطماطم برضو من غير سكر. كل الوجبات اللي الطفل يبدا بيها يا اما حاجات نشويه يا اما حاجات خضروات او فواكه مضروبه في الخلاط بدون سكر. ويفضل نبدا بالحاجات النشويه الاول عشان الطعم بتاعها ما يبقاش متحلي قوي، فالطفل يجي بعد كده يرفض الاكل اللي هو طعمه دلع او طعمه عادب او من غير ملح او من غير سكر، يبدا يرفضه بعد كده. حضراتكم عارفين ان السكر والملح ممنوعين قبل عمر السنه. ببدل الاول يا اما سيرلاك برز، سيرلاك قمح، ممكن بطاطايه، ممكن شوفان اعمله بطريقه معينه بس برضه بميه من غير سكر. ممكن احط عليه حاجه تغير طعمه زي قطع تفاح مهروس، جزر مهروس، حاطط عليه اي حاجه من الحاجات اللي هي يعني مكسبات طعم بس تكون طبيعيه، فاكهه طبيعيه مضروبه في الخلاط بميتها من غير سكر وتحطيها عليه. هي دي التغذيه ببدا بيها كده، دي البدايات. ان شاء الله في فيديوهات اخرى نبقى نكلمكم على النظام الغذائي للاطفال. ارجو ان الفيديو عجب حضراتكم. لو كان عجبكم يا ريت تعملوا شير ولايك عشان يوصل للناس كلها. لو عندكم اي اسئله سيبوها لنا في التعليقات، ان شاء الله ممكن يكون السؤال اللي حضرتك هتساليه او اللي حضرتك هتساله يكون هو موضوع حلقه جايه. الى ان نلتقي، لكم مني كل التحيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.